السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في قناة سكوير براكتس. النهاردة الدرس بتاعنا بسيط جدا. احنا المرة اللي فاتت اتكلمنا عن التكست فورماتنج في ال HTML، وقلنا ان احنا هنعمل فيديو عن الفرق بين السترونج والبولد، علشان في الاخر هما الاتنين بيظهروا لنا بنفس الشكل. تمام. طب ليه هما موفرين البولد وليه موفرين السترونج؟ هنقول دلوقتي في الفيديو ده. البولد والسترونج الاتنين زي ما اتفقنا بيطلع لنا نفس الشكل، اللي هو زي بيبقى كأنه الخط تقيل شويه. تعالوا نمسح بس اللي كان مكتوب في الدرس اللي فات ونعمل سيف ونعمل ران بس للصفحه بتاعتنا. تمام. متفقين اهو الاتنين نفس الشكل. طب يعني هما بدل ما اديها لنا يبقى في اكيد في حاجه. تمام. زي ما احنا شايفين كده هما الاتنين مدينا نفس الشكل. طب ليه هما موفر لنا البولد وليه موفر لنا السترونج؟ تمام. هل بيأثر على الاس اي او؟ تمام. زي الهيدنج لما احنا اتكلمنا عليه في الفيديو بتاعت الهيدنج، لا ما بيأثرش عليه في السيرش انجن خالص. تمام. فيبقى كده هو مش مستخدم في الاس اي او. تمام. طب ليه برضو موفرينه لنا بدل هما الاتنين مستخدمين لنا نفس الشكل؟ يعني طب ما كنا نحط البولد وخلاص. تمام. علشان في اللي هي الناس البلايند، الناس اللي هم ما بيقدروش يشوفوا. تمام. ففي حاجه بتبقى عندهم سكرين ريدر بيقرا لهم الصفحه بيبقى عباره عن ايه. فلما بيشوفوا البرنامج اللي بيقرا الصفحه لما بيلاقي ان ده سترونج، فبيقول لهم ان ده سترونج، فيعرفوا ان دوت حاجه مهمه. يعني ده حاجه مهمه ان هو يعني يبقى زي معلومه زي نوت او اي حاجه. تمام. بس هو ده الغرض منه، بس انه احنا بنستخدمه للناس اللي ما بيقدروش يشوفوا. تمام. بيستخدموها في البرامج الخاصه بيهم لقرايه الصفحات بتاعتهم. البولد هو بيتقري عادي، يعني ما فيش حاجه خالص، يعني ما بيفرقش، بس هو ستايل بس. تمام. يعني البولد هو ستايل. امال السترونج زي ما احنا قلنا المره اللي فاتت برضو ان هو بيبقى مدي اكثر اهميه من البولد. اكثر اهميه في ايه؟ في ناحيه الناس البلايند، الناس اللي ما بيقدروش يشوفوا. الناس اللي ما بيقدروش يشوفوا البرامج هي اللي بتقرا ان ده سترونج، فبيعرفوا ان الحته دي او التكست ده مهم. تمام. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده. ايه الفرق بين البولد والسترونج؟ هو درس بسيط بس معلومه مفيده. تمام. لو في اي حد عنده اي استفسار ممكن يكتبها لي تحت، او اي كومنت في التسجيل الصوت او اي حاجه، وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.